مرحبا بكم لي باسيوني اوتو. في الفيديو ديال اليوم غنتكلموا على الانواع ديال لي بواط فيتاس، من بواط لي فيتاس اللي كاين في السوق واللي كتستعمل بزاف من طرف لي كونستركتور. كاينين 3 ديال الانواع ديال لي بواط فيتاس اوتوماتيك. كاين بواط فيتاس اوتوماتيك ا كونفرتيسور دويل هيدروليك، كاينه سي في تي، وكاينه دي اش جي ديال كلوتش دوبل امبرياج. بالنسبه لابواط فيتاس ميكانيك ا كونفرتيسور دويل هيدروليك الاولى اللي بانت في السوق، هي اقدم بواط فيتاس ظهرت، وهي كتعتمد على الفيابيليتي بزاف وقويه، وكتستعمل بزاف في لي فواتير الكبار، مثلا بحال السيارات الامريكيه اللي كيعتمدوا على القوه الجر، وكتستعمل بزاف في لي موتوريزاسيون ديزل الاكثريه. هي قويه وصباره وفيها واحد فيابيليتي معروفه بالفيابيليتي ديالها. من ناحيه الاداء هي شويه ماشي بحال لي زوطخ لي بواط اوتوماتيك، فيها شويه ديال يعني كتبقى تحس بالشونجمون ديال لي بواط فاش كيدوز بحال كتنخض. هذا هو العيب اللي فيها، واللي مع الوقت اتجهوا لي كونستركتور لي بواط فيتاس مثلا السي في تي اللي كتستعمل في لي فواتير ديال الاسيويه مثلا اليابان كوريا، ولا دي اش جي اللي هي انوفاسيون ديال لي فواتير اوروبيان بحال فولكسواغن، واللي هي انوفاسيون ديال فولكسواغن اللي كتمتع بالرابيديتي والسرعه والدوسور ديال لي رابور اللي ناجحه في السوق. وبالنسبه لابواط اوتوماتيك سي في تي اللي هي اسيويه الصنع، كتستعمل بزاف في لي فواتير كيما ذكرنا ديال اسيا، اللي هي المعنى ديالها سي في تي يعني المعنى ديالها كونتينيو فاريابل ترانسميشن. لي باساج ديال لي رابور ديالها كيدوزو بواحد السهوله وما كتحس بهم نهائيا فرابور ديال اللي ذكرنا من قبل ديال الكونفرتيسور هيدروليك. بالنسبه لهاد لابواط سي في تي اللي هي اللي ماشي ما كتصبرش، ما عندهاش واحد النوع ديال الفيابيليتي نوعا ما، واللي ما كتبغيش ديك السياقه الرياضيه، حاجه مفروغ منها، يعني شويه سونسيبل بزاف، ما كيبغيوش ديك السياقه الرياضيه. بالنسبه للنوع ديال دي اش جي، بالنسبه لهاد لابواط دي اش جي هي كتعتبر بواط فيابيليتي عندها واحد ديوري دو في طويل وقويه وسريعه، وكتحمل وكتستعمل بزاف في لي فواتير سبور بحال اودي لي بورش فولكسواغن سيات سكودا، مثلا كنلقاوهم حتى في مرسيدس، تلقاوها بسميه اخرى مثلا دي سي تي. او بالنسبه لهاد دي جي اللي هي انوفاسيون ديال جروب فولكسواغن، كتعتبر من الاقوى ديال لي بواط فيتاس اللي كاين حاليا في السوق، اللي كيعتمدوا عليها لي كونستركتور حاليا في لي فواتير اوروبيان. ترانسميسيون مخيره، خصوصا الا تستعمل فيها لا بروغراماسيون، كتولي عندها واحد ديوري دو في طويل وقويه وصباره وسريعه كما كنقولوا، واحد الرابور ديال الفيتاس بواحد السرعه وواحد الدوسور ديال الرابور واحد القوه متناهيه، وهي الاحسن فكاع في الانواع ديال لي بواط اوتوماتيك. هي الاقوى فيهم كاملين، احسن ما كاين في السوق حاليا، ماشي بحال لي زوط بواط فيتاس بحال هذه ديال الكونفرتيسور هيدروليك اللي هي شويه ضعيفه بارابور هاد السي في تي ودي دي اس جي. هي الاحسن فيهم كاملين. بالنسبه للسي في تي العيب ديالها هي ما كتحمل شويه السياقه الرياضيه وضعيفه، فيها شويه ديال الديوري دو في شويه ديالها ضعيف. بالنسبه لهاد دي اس جي، بالنسبه للانتروتيان ديالها، مثلا الويل ديال الزيت ديالها خصها تبدل مثلا تقريبا من 50,000 حتى 60,000 كيلومتر، لان المشاكل ديالهم اللي كيوقعوا عليهم بجوج. مثلا بالنسبه للسي في تي اللي هي حساسه شويه بزاف، خصك ضروري تبدل لها الزيت من بعد هاد الكيلومتراج هذا. بالنسبه للدي اش جي اللي هي شويه فراجيل في الجانب هذا، ضروري خص الانسان يبدل الزيت
ديال لابواط ديالو ما بين 50,000 حتى 60,000 كيلومتر ماكسيموم، ما يغفلش عليها. لان المشاكل ديال هاد لابواط ديال لابواط اوتوماتيك في هاد الجانب هذا شويه فراجيل، لان الاحتكاك اللي تيوقع في الحديد مع الحديد في الغونان داخل في لابواط كيسبب لاكالامين، وهاد لاكالامين تيقدر ياثر لك على لابواط بصفه عامه، ولا بالبودي، ولا لي ماغنيت اللي كيعرفوا لابواط واللي كيعرفوا لي رابور. بالنسبه لشنو تختار في هاد الانواع ديال لي بواط اوتوماتيك، من الاحسن اللي كاينه شائعه في السوق، اللي شاده السوق واخدها السوق، اللي كتصنع بزاف، اللي كيعتمدوا عليها لي كونستركتور، اللي هي البواط دي جي اللي كتعتمد بزاف من طرف لي فواتير اوروبيان بحال فولكسواغن، اودي، بورش، مرسيدس، رونو، وزيد اللي كتعتبر هاد دي جي هي الافضل والاحسن ما بين هاد لي بواط لي فيتاس اللي ذكرنا حاليا، واللي شاده السوق وشاده الصناعه والكونستركتور من طرف لي كونستركتور ديال لي فواتير عالميا. وهاد دي جي المعنى ديالها هي ديال شيفت جير بوكس، يعني ديال كلوتش دوبل امبرياج، هي فيها زوج ديال لي زومبرياج، اللي كاينه بواط بامبرياج سيك وبواط بامبرياج مويي سيك، يعني ما فيه الزيت، ومويي اللي اون كونتاكت مع الزيت. يلا اصدقائي اللي باسيوني اوطو، ما باش نطول عليكم في الفيديو، مره اخرى غنتعمقوا اكثر في هاد لي بواط اوتوماتيك. يلا تهلاو فراسكم، دعمونا في الاشتراك ودي لايك. السلام عليكم.